البنات، هذه هي التقضيه ديالي ديال اليوم. قلت نشاركها معكم. خديت هنايا السكر، خديت منه جوج باكيات. خديت السنيده، هكا كنبغيها الكيك، كنبغيها هكا القهوة وسميتو. خديت هنايا شوية ديال الحمص. خديت الروز، خديت الروز العادي وخديت الروز glacé بجوجهم. عندي هنايا الشوفان، خديت الشوفان. خديت السميده ديال الحريره، وخديت هنايا السميده ديال الحلوى. هكا الا درت شي حريشات ولا شي كيكة ديال السميده ولا هذا، ان شاء الله نشاركها معكم. خديت هنايا اطرو ديال الزيت، باقي عندي جوج اطرو وزدت هذا، هي 3 عندي صافي. خديت هنا القهوة طحنتها. خديت الشعرية، خديت التميرات، خديت هنايا شوية ديال الدشيشه، خديت العطريه البنات بلاتي نحلها. خديت شوية هكا من الحاجة. خديت التحميره، خديت سكينجبير، خديت الخرقوم، وخديت هنا الكمون. صافي هادشي اللي خديت في هاد العطريه. خديت هنايا مطيشه الحب، مطيشه ديال الزاج مركزه. خديت واحد علبة ديال maïs. خديت هنايا الطون، من كيخصني راني كنعاود ناخذو. خديت غير اللي غادي نحتاج دابا. خديت خمارات ديال الحلوى، خديت sachet ديال ال vanille، خديت هنا الزبدة كنبغيها هكا المسمنات كنورق بها المسمن. خديت باكية ديال اتاي، وخديت هنا العدس صافي. وخديت واحد قرعه ديال اوني المواعن. خديت واحد باكية ديال الشعرية الصينية غادي نعمر بها دابا شي حاجة البريوات صافي. ولقيت الحامض خديت منه حتى هو. هادشي اللي خديته البنات في هاد التقضيه ديال اليوم، وقلت نشاركها معكم. خديت شوية، خديت غير الاشياء اللي غادي ندير ديما بحال الشعرية والحمص وسميتو، هما اللي خديت منهم بزاف صافي. وبالنسبة للطون والشعريه الصينية والزيت والمطيشه فيما كيخصني راني كنعاود ناخذ. هذه هي التقضيه ديالي ديال اليوم صافي. وبالنسبة للخضيره البنات خديت شوية من الحاجة، ما خديتش بزاف. خديت هنايا خيزو، خديت البصله. تبارك الله البنات السوق غالي، كل شيء غالي. عندنا البصله ب 340، وعندنا الخيزو هو اللي رخيص ب 80 ريال. شحال؟ 100 ريال، 100 ريال باش تقداتو ماما. ايوا خدينا هنايا شوية ديال الفريز نديرو به العصير ان شاء الله. خديت هنايا شوية ديال الجلبانه، شي جلبانه البنات 13 درهم. خديت هنايا الفلفله الحلوة، الفلفله الحلوة حتى هي دايرة 13 درهم البنات دابا. وصافي هذا ما كان. خدينا هنايا شوية ديال الربيع، خدينا هنا شوية ديال الربيع وشوية ديال الكرافس. تبارك الله عرفتي الغلا في السوق ما كتعرفي اشنو تقدي، الله يرحمنا وصافي. مع هاد الغلاء البنات عرفتي الخضرة نايضه فيها العافية، الخضرة غالية. ايوا الله يرحمنا على ما كان. هذه هي هادشي اللي تقديت هاد النهار، شاركتو معكم البنات بكل عفوية. وخديت هنايا البنات واحد جوج دجاجات ها هما غادي نغسلهم. صافي البنات هذه هي التقديه ديالي ديال اليوم، وغادي ندوز ان شاء الله باش غادي نوجد الفطور ديالنا. وهنا البنات لقيتوني خديت صدر ديال الدجاج قطعته هكا طريفات صغيورين باش غادي نعمر البريوات ديالي. درت لهم هنايا شوية ديال العطريه، درت لهم شوية الخرقوم، شوية ديال البزار مليحة، درت لهم قزبور اليابس، وهنايا شلطت واحد البصيله. صافي وغادي نشحر هذوك القطيبات هكا ديال الدجاج، زدت عليهم قزبور ومعدنوس صافي حتى تشحروا مزيان، ودرت عليهم الشعرية vermicelle شحرتهم مزيان صافي، وحيدتهم فوق البوطه. وغادي نخلي الحشوه ديالي تبرد. وهنا درت نصوب واحد الكيكه اللي درت فيها 3 ديال البيضات، كاس ديال السنيده، نص كاس ديال الزيت صافي، ودرت فيها 2 كيسان ديال الحليب كيف كتشوفوا، وغادي نخلطها وغادي نديرها في داك ال moule الطويل وغادي نقسمها على جوج. درت 2 ديال ال moule طوال، كتعجبني هكا الكيكه في moule طويل كتجي زوينة صافي. كتشوفوا خلطتها وغادي نخويها في هاد ال moule هذا. النص غادي نديرو بيض والنص غادي نديرو هكا بالشكلاط، غادي غير نزوق به صافي، وغادي ندخلها الفران باش طيب. صافي البنات انا عمرت البريوات بهذيك الحشوه اللي شاركت معاكم. هنا ماما كدير بطيبطات دوك الصغيورين، غادي نعمروهم بهاد العمارة هادي اللي درت فيها الطون والخس، كتجي زوينة حشوه باردة. وصافي البنات وهنايا ماما كدير المسمنات كيف شفتوا، جنات هنا مسمنات هما كطيب فيهم. الحريره ديالنا هي واجدة صافي، هي كتدور فيها والمسمنات كيطيبوا. والبطيطات تا ماما كطيب فيهم صافي، غير غادي نعمرهم صافي ونحطو الطبيله ديالنا. شوفوا لي البنات الحريره كيفاش كتجي، كنديروها حنا خفيفة كتجي زوينة هكا. وكانت هذه الطبيله ديال فطورنا، اللهم ادمها نعمه وحفظها من الزوال. مسمنات وبطبطات هادو اللي عمرات صافي، وتميرات وعصير ديال الفريز والحريره، وديك الكيكه درتها عادية رشيت عليها شوية ديال الكوك من الفوق والبريوات صافي. وهادشي ما كاين. بغيت غير نشارك معكم النهار ديالي كيفاش داز، هادشي اللي كاين، وخليتكم على خير البنات. ما تنساوش ليا واحد البصمة وشاركوا في قناتي الا مازال ما اشتركتوش. كنبغيكم بزاف وبالصحه والراحة حتى نتوما فطوركم. خليتكم على خير، مع السلامة.